أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الحخام الحنان ميلر بحكي معكم من القدس. هذه السنة تعلمت شيء جديد بالنسبة لرمضان وللإسلام. تعلمت مصطلح اسمه نية الصوم أو نية صوم رمضان. وهذا المبدأ إنه يجب للإنسان أن تكون له نية في الليل في الجزء الأول من الليل قبل صوم رمضان. هذا ذكرني بشيء مشابه جدا في اليهودية، وهو مبدأ النية في العبادات عندنا. في مبدأ باليهودية اسمه מצוות צריכות כוונה، أي الوصايا أو العبادات تحتاج النية. حاجة النية في اليهودية مبنية على آية في السفر التثنية أن العبادات لازم تكون من كل قلوبكم ومن كل أنفسكم. أعطيكم مثل: إذا الإنسان يقعد ويقرأ آيات من التوراة اللي هي جزء من الصلاة، وإجا وقت الصلاة وهو قاعد في الكنيس وهو يقرأ آية اسمع يا إسرائيل، شما إسرائيل، اللي هي ركن من أركان الصلاة عندنا وآية مهمة جدا، ولكنه يقرأها مش كصلاة وإنما كتعليم أو تلاوة التوراة. هل تقبل هذه القراءة كصلاة؟ والجواب لا، لازم تكون له نية. وهناك شبه إجماع بين العلماء أن كل العبادات يجب أن تكون مع النية. الفكرة وراء هذا المبدأ بسيطة جدا. إذا فصلنا بين العمل وبين النية للإنسان، نحن نعتبرها كأنه هذا العمل تم تلقائيا أو بدون مساعدة الإنسان، بدون تدخل الإنسان، وبذلك فصلنا بين العمل وبين النية أو بين الإنسان اللي مفروض عليه أن يعمل هذا العمل أو هذه الوصية. في الإسلام مبدأ النية لا يقتصر فقط على نية رمضان أو نية الصوم. هناك الحديث المشهور إنما الأعمال بالنيات، وأيضا الآية في القرآن مخلصين له الدين، والإخلاص هو أيضا نوع من النية. فالنية مبدأ عام وأساسي في الإسلام. فكرة العقلانية أو المايندفولنس هي فكرة دخلت إلى المجتمع العام، إلى العالم كله. فكرة إنه النية هي أساس مهم جدا في تصرفاتنا، ليس فقط الدينية وإنما الأخلاقية والإنسانية. أنا أعتقد إنه وباء هذا الجيل، الوباء الكبير اللي أنا كمان بعاني منه، هو عدم العقلانية، عدم التركيز على شيء واحد. دائما منشغل بالهاتف النقال، بالتلفزيون، بالأخبار، بمليون شغلة. ومن الصعب جدا أعتقد للناس في جيلنا إنه يركزوا على موضوع معين ويوجهوا كل تركيزهم إلى هذا الموضوع، سواء صلاة، سواء عبادة أخرى، سواء العائلة أو أي شيء. فأعتقد إنه أهمية النية خاصة في جيلنا، ليس فقط في رمضان وليس في ديانة معينة، ولكن بشكل عام أهمية النية أهمية مهمة جدا، تحديدا في هذه الفترة وفي هذا الزمن. أشكركم جزيل الشكر على حسن متابعتكم، وأتمنى لكم صوما مقبولا وإفطارا هنيا، وكل عام وأنتم بألف خير.